بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي، اول شيء راح اراويكم الغرض هذا. طيب امس اشتريت غرض وطرشوا لي هذه هديه، عاد ما اعرف شو. يبين عليه انه شارجر، زين، مكتوب عليه، شو مكتوب عليه؟ نوكيا، زين. طبعا هذا هو شارج. يا سلام، فري جفت، فري جفت، يا سلام. هذا له يا والله 139 درهم حصلت على شو اساس انه فري. طبعا هذا تشارجر، والله يعني انا احب اجمع التشارجرات، ما اعرف ليش. زين، طبعا ورنتي هذا اصلي من نوكيا، زين. يا سلام، اللون عاد ابيض، اوكي، ما زين، ما لا باس دام انه اصلي. هذا هو. يابا، طيب تحط الشارج هني، زين. هذا كيف تعرف انه فل؟ تضغط عليه شي، فضل حبيبي. المهم هذا هو الشارج اصلي من نوكيا، زين. هذا طبعا الكتيب ماله نوكيا يونيفرسال بورتابل باور ديستريبيوتر، زين. ما اعرف مشكلة كم مليمبير هذا، ما عليه. انا اشوف هنا اكسترا بورتابل دي سي 950 حتى 1000 ماي، يعني حق شحن مرة واحدة، وما حتى ما بيفول الايفون عندي. المهم ما علينا، هاي هدية وصلت، جزاه الله خير البائع. راح اعطيه انا راح اعطيه شو اسمه ريفيو محترم. طبعا هذا شاحن حق السيارة، زين. والله زين، متى اقول له بشاحن حق السيارة، زين. المهم هذا هو الغرض الاساسي. طبعا مثل ما شفتوا، نشوف نجيب السكين. راح يسألوني هذا وين جايبنا الحين، زين. شعرنا مكتوب، زين. بسم الله، خلاص تقطيعة واحدة بس وخلاص. طبعا انا طلبت لي ساعة هواوي، شفتها في الدوام، واحد لابسنها عيبتني، زين. طبعا هذه نراويكم احنا، نسوي لكم فوكس. ايوه، هذه الساعة مثل ما تشوفوا، زين. هاي حق كساعة، زينة كساعة، زين. حق رياضة، زين. يطلع لك كم مشيت، كم حركت من الكالوريز، كم ساعة رقدت. وطبعا اهم شيء يعطيكم نوتيفيكيشن. انا بالنسبة لي انا وايد بينفعني انا نوتيفيكيشن، يعطي حد متصل فيني مسج ولا هذا، زين. طبعا شاشته تاتش وضد الماي، تقدر تسبح فيه وغيره بدون مشاكل. بس this is it. الطريقة دي، يا سلام. طبعا this is my new watch، ان شاء الله بس ما اكسرها. هذه this is my new watch. طبعا بعد ضرائبه بطلناه، زين. هاي الساعة خلينا نرقدها هنا، عزوا لي على اللحاف مالها عشان ما تكسر. طبعا هذا اللي داخل البوكس، زين. هذا هو الشاحن، زين. تحطيه بالطريقة هذه، خلاص اشحن. لحظة، وين البورت ماله؟ بالطريقة هذه، يوم تروح ترقد ولا شيء، خلاص صار. الحين ياس يشحن، اساس انه يشحن، تمام. طبعا حطيناه في الشحن، زين. طبعا الشحن ما شاء الله يجيكم 60%. طبعا هذا الديزاينه، شوفوا السير، ديزاين حلو خفيف. انا اخذت لان ديزاينه خفيف وبسيط، ما في اي شيء، ما في اي تعقيد، زين. اهم شيء عندنا استلم مكالمات تجيني على الشاشة هني، مسجات وغيره. طبعا ما في اشياء، يعني ما في شيء يعني مثل باقي ساعات الاندرويد، زين. طريقة طبعا بعد ما تشبكه على التليفون ان شاء الله راح اوتوماتيك راح ياخذ الوقت، حلو. الطريقة هذه، هذا هو الموديل F06. كم خطوة مشيت، طبعا هذا الدوام بستعمله، زين. كم كالوريز حرقت، كم ساعة رقدت. هذا شو نشوف، هذا تايمر، هذا اوكي. كم مشيت وكم حركت، هذا زين. طبعا هاي الاعدادات، فيسات. التربية قال انه راح يرفع الضغط بس ما عليه،
فيس، هذا فيس، استغفر الله، هاي مشكلته. زين هذا فيس، ريستارت، ريست، اباوت، ايوه هاي الفيسات اللي موجودة حاليا. طبعا انا راح استعمل هذا مؤقتا. زين هذا هو الموديل. المهم ان شاء الله راح نتكلم بخصوص الساعة بعدين، زين بعد ما نستخدم كم من يوم ان شاء الله راح نعطيكم ريفيو عنه، نقول سامحونا وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.